الرحمن الرحيم. وبه نستعين، الصلاة والسلام على اشرف خلق الله اجمعين. كل عام وانتم بخير. ينعاد علينا وعليكم بالخير واليمن والبركات. ربنا يتقبل شهداءنا ويشفي جرحانا. امين. ويفك اسرانا باذن الله. امين. نحن والله حقيقة يعني جينا وجبنا معانا عدتنا جديدة. الله اكبر، جاهزين، الله اكبر. جينا والله الدعامه في مدني دي يا هم يا نحن باذن الله. الله اكبر، جغم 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 جغم. جينا والله العظيم جبنا معانا عده الله اكبر. الله بها من سلطان. الله اكبر. ودارين نجربها في العدد طوال مباشر. وهسه نحن بيننا وبين المصنع، وان شاء الله نحن والله بنمهلكم فترة 48 ساعة. الله اكبر. 48 ساعة تعامل في مصنع السكر سنار ده احسن لكم ده يسلم والله. امن يا جن. زي ما وعدناكم في الاذاعة هنا وقلنا لكم يا اخواننا اديناكم 48 ساعة، سلموا ما سلمتوا وشفتوا الحصل. اديناهم 48 ساعة ما سلموا، ثاني اديناهم 24 ساعة ما سلموا، ثاني عليهم 170 عربية دي ما في زول مرق منها. العربية دي ما في زول مرق منها. الله اكبر. والشيء قال بشوف شنو؟ ايوه. شفتوا هنا في الاذاعة وفي امتداد العرضة والمحليه، وهسه نحن بنديكم 48 ساعة. والله زول الداير 48 ساعة تجي تسلموا، ما تسلمكم نحن والله عندنا لكم بلتيه خليكم تسلموا. خلي فيديو بس كده. الله اكبر عليهم. ارض المحلة جزيرة ان شاء الله والله يستبشروا خير. الله. احنا ثاني بعد كده جينا وجاي هنا ده الا الجزيرة تنضف والله. الله اكبر. رجع كله. الله اكبر. واحسن لكم بس يسلموا والله. الله اكبر. ما دايرين من الشعب السوداني بس غير الدعوات. والله انتصرنا بدعوات، انتصرنا بلهفتكم لنا، ان شاء الله منتصرين والله. طالما بجينا عدو بجينا من النيجر من تشاد من مالي داري يقاتل في بلدنا، نحن والله حق الموت ده من اي مرتزق والله. والله العظيم ما قاعد يقف قدامي واحد بيجي الدعوة دي اكبر من خلق الله والله. الله اكبر. مصلحته في الفيس وفي الفيسبوك وفي الميديا، ما عنده في الميدان ده بيجي سهل. واحنا جايين لكم والله، ده المصنع مسافة كيلو حاجة، جايين لكم فوق والله. شايفين شيء ولا كوجه وطين والله، شوف لكم المصنع غالي طيارة فوق في الجو، طيارة فوق في الجو، ذخيرة كورك الشو، ذخيرة كورك الشو، الليلة يوم الرجال، الليلة يوم الرجال، أوه رجال، أوه رجال، يا حي يا غيوم، يا حي يا غيوم، يا حي يا غيوم، يا حي يا غيوم، لا بكل بنوم.